صدق تحجي لو تشاقه؟ فقالها وداعت جيم كون جان الما احلف بيه كذب، ايامك معدودة بالحياة. فقالت له الله لا يوفقك على هالخبر الجاي. انتبه عليها الشاب الكوري الشقاق الرعاطي المعاطي الضراطي، طافحه وزاربه بام المدينة، كل زربه ولا الثاني. ويجي يمه شايب 90 جاد، فقال له شلون الحلوش وقاعد لوحده؟ بطلنا قال له ها حجي شهالمضرطه؟ فقال له لا والله ابني، بس الخطف هالايام صاير بالجملة، وانت يعني تجبر الواحد يخطفه كمان. الله حجي، جايبت لك عرض يطق بالقاع، رحله ذهاب بلا عوده. جدتي الحبيبة، أريد بعضا من النقود لكي أسافر وأتونس. فجدتها قالت لها هلا أكلتي بعضا من الخراء؟ فسون قالت لها جدة ما هذا الهراء؟ فالجدة قالت السون من أين أجيب لك مال هي بنت النعال؟ الدبدوب وتصم طب وجه ليسا وبدلت له ال software مال دماغه. فيشيل الدبدوب مالتها ويقول لها احنا اسفين يسون. فتقول له مو كافي زحف ورا البنات، دبط له هاللطلطه. راحت خابر على جدتها وقالت لها جدتي انا قادمة اليك بعد قليل. الجدة قالت لا هلا ولا مرحبا. صديقه اللي اسمه بهير ومستلمه دك كذب، شيتوا علي 10 وضرطتهم كتل، وواحد من عندهم سكران ضربني بالبطل، لزمت البطل وحطيته بطيزه ومن هالكذب هذا. المهم سون قالت له ولو اقطع كذبك بخير، بس اريدك بمهمة انت وصديقك. فقالها ابشري، اني ابو المهمات الصعبة يسموني ما قالت لك الخير وانت ما احكي لكم. شهير وبهير زربوا على روحهم.